طريق البامير أو طريق M41 كما كان يسمى في فترة الاتحاد السوفيتي، أو طريق الهيروين السريع، وهو طريق جبلي يقطع سلسلة جبال البامير في آسيا الوسطى، وتحديدا بين كل من أفغانستان وأوزباكستان وطاجيكستان وكرغستان. متنوع التضاريس وشديد الخطورة، من العاصمة الطاجيكية دوشنبه إلى مدينة أوش في كرغستان بمسافة تقدر حوالي 1150 كيلومتر، وبارتفاع يصل إلى 4655 مترا فوق سطح البحر، مشكلا بذلك ثاني أعلى طريق دولي في العالم. بدأنا الرحلة في 6 صباحا متوجهين من العاصمة دوشنبه نحو الجنوب. ركبنا في سيارة مشتركة تضم 8 ركاب. كان الطريق في بدايته سهل ومعبد بشكل جيد، إلى أن وصلنا إلى بلدة تدعى كولايكوم، حيث بدأ الطريق بالتغير بشكل واضح. تغيرت تفاصيل الطريق بشكل جذري. بدأت جبال البامير واضحة للعيان، أصبحنا نمر بمحاذاة جمهورية أفغانستان وبشكل واضح، ولا يفصلنا عنها سوى النهر الفاصل بين الدولتين. هذه في الجهة المقبلة أفغانستان، وفي الجهة الأخرى بلاد الطاجيك. كان الشوارع مزفلتة ووسيعة شوي. في الجهة الثانية مع الأسف يعني تقريبا الخط ضيق جدا وكله تراب، لكن شيء يستاهل التجربة بصراحة. الجو عليل، الآن الساعة 12:30، لكن فيها هواء جميل جدا وتجربة حلوة. تسمى هذه المنطقة من الطريق بطريق الهيروين السريع، وهو ذو حماية أمنية عالية جدا وشديدة الخطورة. كنا نرى المنازل والناس في أفغانستان يسيرون وبشكل واضح للعيان، بل كنا نستطيع محادثتهم أيضا. أهلكنا الطريق كثيرا ومر الوقت سريعا. هنا مدينة خروق عاصمة البامير، ودعت فيها أناس شاركتهم عناء الطريق. أيام قليلة أرتاح بها قبل مواصلة الرحلة نحو الجنوب.
على ضفة نهر جميل يسكن العم غولوس في منطقة تدعى شوغنان، وهي قرية صغيرة تبعد حوالي 14 كيلومتر عن العاصمة خورو. وهو رجل من رجال البامير يقيم هنا منذ ولادته. استضافني هذا الرجل في منزله لتجربة الحياة في هذه القرية الجميلة. يسكن بين جبال البامير طائفة من المسلمين يتبعون المذهب الشيعي الإسماعيلي، وهم يشكلون حوالي 7% من سكان طاجيكستان. يتحدثون لغتهم الخاصة تسمى لغة البامير، ويسكنون في منازل ذات تصاميم جميلة تسمى أيضا بمنازل البامير. ولدى هذه المنازل صفات عديدة، ومنها الغرفة الرئيسية تحتوي على سقف ذو 4 مربعات تسمى بالمنازل ال4، وهي مربعات ترمز للأرض والماء والهواء والنار. كما يوجد في الغرفة الرئيسية 5 أعمدة، وهي ترمز بالترتيب إلى النبي محمد، علي، فاطمة، الحسن والحسين رضي الله عنهم أجمعين، بالإضافة إلى بعض الرموز الأخرى الخاصة بالبامير. أكملنا الطريق من مدينة خوروق إلى منطقة تدعى إشكاشيم، وهي أحد أفرع طريق الحرير سابقا. كان الطريق موازي لأفغانستان بكامله.
بدأنا بالابتعاد التدريجي والصعود فوق الجبال نحو الشمال. بدأ الجو يبرد بشكل واضح. توقفنا عند عائلة تسكن وسط اللاشيء، أكرمونا بضيافتهم المعتادة، الشاي والخبز. تغير منظر الجبال كثيرا وتحسن الطريق بشكل واضح، واقتربنا كثيرا من مدينة تدعى مورغاب. مدينة مورغاب يسكنها أناس من قومية الكرغيز التابعة في أصولهم العرقية إلى كرغستان. تختلف ملامحهم وعاداتهم بشكل واضح عن سكان منطقة البامير، وهي منطقة مناسبة لأخذ قسط من الراحة قبل مواصلة الطريق. واصلنا الطريق الذي اقترب من نهايته إلى بحيرة كراكول. ارتفعنا كثيرا عن مستوى سطح البحر وازداد الجو برودة، إلى أن وصلنا إلى القمة، إلى بحيرة كراكول.
يعتبر طريق البامير أحد أهم المسارات الدولية في آسيا الوسطى، وهو ثاني أعلى طريق دولي معبد في العالم بعد طريق الكاراكورام في باكستان، وهو محط اهتمام لدى الكثير من المسافرين الذين يعبرون الطريق من أوش إلى دوشنبه. اعتاد المسافرين على سلوك هذا الطريق إما بالسيارة أو بالدراجة النارية أو بالدراجة الهوائية أو حتى سير على الأقدام بواسطة التأشير، ولكل طريقة متعتها ومتاعبها بالتأكيد، وهي أحد التجارب الثرية الممتعة.